السلام عليكم، مرحبا بكم شباب ابتسام على قدليت. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي داير مع الصحه؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم ان شاء الله نقدم لكم طرطه بالتفاح بالعجينه ديال لاباط بغيزي اللي فايزه. حضرتها معكم بليكيش مالح. عندي هنايا ربعه ديال الطحين، نص ربعه ديال الزبده. هذه القاعده. غنديروا 2 معالق، ملي كتكون حلوه كنديروا 2 معالق ديال السكر سنيده. ندير رشه ديال الملح، غندير نص باكيه ديال الزبده، نص ربعه. كتجي زوينه، كتجي مرمله هاد العجينه. هذه اللي كناخذو من صراحه ما عمرني خديتها، هي اللي كتباع عند محلات وكتباع كيبيعوا ولا كيبيعوا بالجزاره. كتخدم باليد. بسم الله. داكشي علاش انا درتها نيشان في البوطاجي. تبسبسوها مزيان بيديكم. عاد نشوفوا. انا طربه هنا بيضه، نشوف واش ندخل ديك البيضه كامله ولا لا، على حسب الطحين وعلى حسب الحجم ديال البيضه. بعض المرات كندخل ديك البيضه وكنقدر نزيد شي معلقه ديال الماء اولا الحليب اللي موجود عندكم، ممكن تقضيو به. نديرو لها هكا بحال شكل الكسكسو هكا باش كتنجح معكم العجينه، كتجي زوينه ومرمله. نعمروها بواحد العجين ديال التفاح. نعسلو، انا نوريك كيفاش ديروا ليه. نديرو لها لا كريم باتيسير ونزوقوها بالتفاح من الفوق، نخشوها الفران ان شاء الله. نديرو حفيره ونديرو هاد البيضه. انا ما غنديرهاش كلها، تنشوف باش ما تجينيش مطلوقه. انا نطرب هنا البيضه كامله. كديروا لها بحال هكا هكا. هذه طريقه العجينه ديالها، ما كتخدموش يديكم بصفه نهائيه. صافي ما غاديش نكمل ديك، ما نكملش ديك البيضه. صافي هكا كتجمعوها. نديروها في بلاستيكه ونخشيوها في الثلاجه، نخليوها ترتاح وندوزو للحشوه ان شاء الله. نصاوبو لا كريم باتيسير ونصاوبو ديك التفاح معسل. نصاوبو دابا التفاح ان شاء الله. ندير هنا معلقه كبيره ديال الزبده، ندير معلقه ديال الزبده وواحد معلقه ونص ديال السكر سنيده. نديرهم فوق البوطه. عندي هنايا 3 ديال التفاحات مقطعين هكا، غادي نعسلهم وغنزيد عليهم واحد الفانيلا. نخلي هادي يذوبوا ونزيد عليهم هاد التفاح تيتعسلوا ونعاودو نطلقها. ندوز دابا نصاوب كريمه ديال لا كريم شونتي، لا كريم باتيسير سمحوا لي. عندي هنايا 3 المعالق ديال سنيده وعندي نص لتر ديال الحليب. بسم الله. عندي لا كريم باتيسير. بغيتو تصاوبوها بالبيض اللي كتجي بنينه، هذه عاوتاني كتجي عمليه حسن. كتبقى ديري في البيض وتصاوبي. ندير 2 معالق كبارين.
هذه راه خديتها بالنكهه ديال الفاني. غندير قشور ديال الحامض. انا ملي كيكون الحامض موجود تناخذ بالكثره، كندير داك الجل ديال الحامض. كنكون ناخذ شي 5 كيلو ولا 6 كيلو هكاك باش كندير داك الروح ديال الحامض. دابا الحامض راه غالي، واخا كتلقاي لا الصفر ولا الخضر ما فيهش الماء. كنحكو وكناخذ القشور كنحتفظ به. بغي هكا الحلوه ولا اي حاجه كنلقاه موجود عندي كنديرو فريغ. غنشعل عليه دابا البوطه ونخليه تيشد راسو تيعقد. نحيدو هاد التفاح ديالي هو تعسل. انا ضربتو بهادي مع السوب هادي، غطيتو باش يرجع ليه العرق. مع السوب هادي ما عندكمش ديروا غير الفرشيط اللي كامل ديرو. وزع لي واحد المعلقه كبيره ديال العصير الحامض باش ما يكحلش ليا، يبقى هكا في اللون ديالو. انا نخليه دابا جانبا تيبرد. لا كريم باتيسير ديالها هي كطيب بيد ما انا ورقت العجينه ديالي. لا كريم باتيسير ديالي هي بدات. غنزيد عليها معلقه ديال الزبده، معلقه صغيره، باش ما ديرش ليا القشره. نحركها مزيان. نغطيها ونخليها تنفس شويه، ما نخليهاش برد بزاف. ندير لها بلاستيكه ونخليها نخليها تبرد على ما ورقت العجينه. العجينه ديالي هي ارتاحت في الثلاجه، نبدا نورقها. ملي كديرها في الثلاجه كتشد راسها. تقريبا خليتها شي نص ساعه على ما ساليت شغلي. نرش شويه ديال الطحين. عرفتوا الطحين ما تخافوش حيت فيها الزبده، ما تخافوش منها. ما تورقوهاش بزاف، ما تجيش زعما رقيقه بزاف. نبدا زعما كميني. على حسب الطاوه اللي عندي، راه ثلاث هرسات ولا هذا ماشي مشكل، كتجبر. انا دازها في الطاوه. الا ما عندكمش طاوه هكا مشنفه ممكن ديرها في مقله بيضاء، ماشي ضروري باش ما كنديبانيو. انا اللي جاتني هاد البلاصه كبيره حيدت منها وكنلصق هنا في البلاصه جاتني خاويه، وكنقاد هكا بيدي. هادو اللي غلاض نبسطوهم باش كتاخد العجينه الشكل ديال الطاوه. طلع هكا شويه بيدينا. ديروا موس ولا ديروا مدلك ولا ديروا غير يديكم بحال هكا. هادشي هذا اللي هنا راه ما تنعجنوش، كنديرو هكا طرف فوق طرف. انا عندي لي مول صغارين، عندي صغيورين وعندي متوسطين. نشوف شنو ندير واحد فيهم ان شاء الله باش شي حاجه ما تطرمه. نبسطو هادي مزيان. كنجيو كنشدو صبعنا، شوف كتملي كتبان لكم كنشدو صبعنا هكا
بسطوها مزيان باش ما ملي يدخل الفران ما تهبطش لكم العجينه، ما ترجعش. كتخلطوا هكا مزيان على الحاشيه. وهذا الشيء اللي شاط كندير ليه بحال هكا باش تجي الحاشيه من فوق مقاده وزوينه. زين هكا نجيب فرشه وغنثقبها كامله. وغنخشيها في الفريغو واحد 5 دقائق. كتفاداو باش منين تخشاو في الفران ما كترجعش، كتبقى كيما دخلتها كيما كتخرجوها. غادي نتلاقاو. عندي هنا التفاح، انا خديت 3 ديال التفاحات، غنصاوب 2 ونشوف على حسب. عندي انا درت بديت كنصاوب واحد التفاحه وحده وهي الثانيه. عندي هاد القطع هادي كتقطع مقاد، الا ما عندكمش كتعرفوها بالموس. انا كنت كندير من قبل غير الموس. هادي كنشريها لي مرات خويا، كنقول لها شكرا لك بزاف، عارفاني عزيز عليا الماعن. قبل ما ندير القناه شراتها ليا. هكا كتقطعهم مساويين. انا خليته بالقشور ديالو، بغيتي تحيدوا القشور لكم الاختيار. نتوما كتقطعوا، نتوما كدهنوا بالحامض باش ما يكحلش لكم التفاح. نشوف واش يكفيو ليا 2 حامضات، غندير 2 تفاحات ولا نزيد التفاح. قطعوها رقيق باش يجيكم المنظر ديالو زويون. التفاح اللي كنا صاوبنا قبيله ها هو. خليه شويه نديرو في هاد الوحيده اللي صاوبت. هي درت انا وحيده صغيره. كيعطي واحد البنه وواحد الريحه زوينه. نبسطو كامل في العجينه. عاد غادي ندير فوق منه لا كريم باسيسير. الفران يكون شاعل من قبل واحد 6 دقائق، حراره متوسطه. الفران العادي، فران ديال الغاز كما كنقول لكم. فران الضوء ما عنديش عليه خبره، ما عنديش، ما صنعرفش ليه الكراماج ديالو. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه. نتمنى الاعجاب ديالكم ان شاء الله. راه كتجي زوينه وبنينه وشي حاجه مغايره. ممكن ديروا حتى الشهديه بهاد الطريقه هذه. هي الشهديه ما غطيبش، ديروها هكاك تكون العجينه طايبه، وعاد ديروها من طيب العجينه، وعاد ديروا ديك الخوخ الشهديه هكا معوس معسل. ديروا لا كريم باسيسير من الفوق وزوقوه بالشهديه من الفوق. كتبقى هكاك خضره ماشي بحال التفاح حيت شاد راسو شويه. انا غنجيب لا كريم باسيسير. لا كريم باسيسير ديالي ها هو، بسم الله. انا اول شي يبقى قاصح بزاف حيت عارفه غيدخل الفران يلا يشد راسو. هو هذاك يجي مساوي، يجي مزيان.
اي حاجه بغيتوها تطلع لكم مزيانه تاخذوا الخاطر، تعطيوها الخاطر بزاف باش تطلع لكم مزيانه وتطلع لكم متوله. ندير هادشي ما نساوهاش. ندير دابا التفاح. بسم الله. نتوما كتحطوا، نتوما كدوروا التوصيل باش يجيكم مقاد وتحطوا في النص ديال الاخر. كنتمنى تكون الفكره واضحه. الطرطه ديالنا ها هي كملت 6000. عندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال سنيده، معلقه عامره، وراس معلقه ديال القرفه. كتعطي فيها واحد اللوغو زويون، كتجي فيها واحد التأثيله زوينه حتى هي. نتوما الاختيار ديالكم، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ما ديروش، ولكن هي كتجي زوينه يعني ديما كنديرها انايا. بغيتو من الفوق ديروا فيها لوز ولا كونكاسي ولا ايفيلي ولا اللي بغيتو. انا نشوف نقدر نخليها غير هكاك على حسب. اللوز عندي ايفيلي. كتجي معسله بهاد السكر والقرفه. انا الفران كما قلت لكم راه شاعله، ندخلها نديرها في الفران ونحسب ليها العجينه كتشد شويه طياب، نحسب ليها 30 دقيقه ونشوف واش طاحت. بعد المرات كطيب ليا كامله باغي من الفوق، بعد المرات ضروري خصني نهبطها لتحت تحمر ليها الوجه. المهم انا نقول لكم شحال دات لي ديال الوقت. الطرطه ديالنا ديال التفاح طابت، راه ملي كتعرف دات لي تقريبا ساعه بالمكانه اولا ساعه قسمين هكاك باش كتعرفوا طاب. هاد الحوافيد الفوقانيين كلهم كيتحمروا باش كتعرفوها راه طابت. انا عندي هادي كتقلع، انا خليتها حتى بدات. راه ساهله باش باش نتفادى تهرس لي. غادي نحطها بالقصديره ديالها التحتانيه. الطاوه راه ما كندهنوهاش، ما كندهنوها لا بزيت لا بزبده، حيت هي معجونه بالزبده ما كنحتاجوش ندهنوها. ندير ليها الناباج من الفوق بسم الله باش تعطي داك بريو، وعطي هذيك ريحه القرفه. يا سلام. انا ما غاديش ندير لها حتى شي حاجه، نخليها الزواق ديال الكاوكا ديال القرفه والتفاح. ما غاديش ندير ليها لا لوز لا والو. شي كتولي كتبري. وراه هشيشه. انا نقطع لكم ديك الصغيره باش تشوفوا الشكل ديالها كي تيجي من الداخل.